السلام. براند كان جالس في دارو متكي وبدا كيشرب في الشراب. طال من الشرجم بانوا لي واحد ثلاثه ديال خوتنا باغيين يسرقوا طوموبيل. نزل ليهم بواحد العصا ديال الهورلي وعلمهم السرقه ديال بصح ما كيتفاهمش بالقانون وديك القضيه ديال هزيت بيك معاك البوليس. غايدروا عليه الصحافه باللي هادشي اللي داروا وحشي وتعدى على شباب ابرياء. جالس مع الطبيب باش يدير ليه التقييم اللي على حساب التقرير ديالو اللي غيدير عليه، يا اما يخليه في البوليس ولا يجريو عليه. ناضو شنق عليه حتى هو، قال لي هاد الخدمه هي اللي تنعرف ندير، ومشى وخلاه. جا عنده الكوميسير لاح ليه الجورنال وراه بلي راه دواو عليه. بهادشي اللي كيدير غيخرج على الكوميساريه كامله. زيد عليه كان قبل هذه الحادثه كلخ واحد خونا في واحد البيار، طلب منه باش يهدى شويه ويلبدها بما تنسى هاد القضيه. هذا واحد صاحبه برايت جاي واسي مسكين ماتت ليه المراه ديالو. واحد البوليسيه مزيناتها كانت غاديه في الطريق وكدير الخدمه ديالها، خرج لها واحد داير القب وتيرا فيها ولد العبد وعلق. برانت عيط ليه الكوميسير ديالو، عطاه القضيه يقلب فيها ويبحث. مشى للمكان ديال الجريمه وتلقى بواحد الشهيد كان تما شاف كل شيء. غا هو ما غادي يعطيه حتى شي حاجه اللي غادي تفيدو. هاد السيد هو المكلف الكبير بالقضيه ديال التحقيق. جابوه من بلاصه اخرى مؤقت في البلاصه ديال اللي ماتت ليه مراته. هذه تا هي واحد البوليسيه في الدار، دخل عندها واحد بحال المواصفات ديال القاتل، هو جارها وعزيز عليها كيواسيها. عاود ليها بلي هو وصاحبه واقيلا قتلوا شي واحد وطلب المساعده ديالها. قالت لي غير غبر من هنا وسير لداركم، اما لما تخونا دبر راسك ديك الساعه. مشات عند برانج وطلبات منه باش يعاونها وما عاوداتش ليه البلان كامل. غيصيفط عند واحد المفتش سميتو سوركس، قال لها راه هذا غادي يعاونك. عندنا هاد الصحافي جات واحد المكالمه من واحد قال لي انا راه عندي لك معلومات. ما جاوبوش الصحافي كيف بغى، وقال لي وقيله الا غنولي نقتل الصحفيين مره ما غادي نسالم من البوليس. هنا توقد وخاف على راسه. الغايه ديال هذاك اللي دوا معاه بغى باش يشهرو ويعطيه المعلومات ويولي مشهور كصحافي، وهو القاتل اللي هضر معاه. وسولو اش من الرقم اللي عزيز عليك، هو 7 ولا 8؟ جاوبوا ب8. قال لي اذا غادي نقتل 8 ديال البوليس وقطعه. مباشره من ورا المكالمه مشى استفز واحد البوليسي كان في الطوموبيل ديالو كيدير في خدمته، وقاتلو حتى هو هيد شوت في وسط الشارع وبنهار. الناس ما قدروا يديروا حتى شي حاجه. مورا القتله الثانيه البوليس بداو كيتحركوا مزيان، من خلال القرطاس عرفوا واحد النوع ديال السلاح باش تيرا. براند قصد واحد كالخو قال لي لمن بعتي السلاح في هاد الشهور اللي فاتوا، الكاميرات راقبوه ما كانش كيشوف الجهه ديالهم. القاتل كان عارف كل شيء. براند تلاقى بواحد المتشرد عنده ليه معلومات ولكن ما بغاش يخلصو. المتشرد شاك في واحد كيمشي لواحد لاصال فايت لي شعل العافي في الكلب ديال البوليس ولاحو في يوتيوب. مشى لاصال وسول عليه وعطاه السميه، وغادي يمشي هو والضابط المكلف بالتحقيق. دقوا على واحد خونا مريض نفسي، حليهم سولهم واش عندكم شي مذكره ديال التفتيش. براند ما عندوش مع هاد التخربيق، دخل صحف بقاو تيقلبوا ليه في الشقه ديالو. براند قال لي فايت شايفك في شي قنت وكان عارفك. غا هو جاوبوا لا راه غير تصادفت لك مع شي واحد، وسولوا على الكلب اللي حرق. شويه براند تفكروا وقال لي عرفتك دابا، انت هو اللي كلختك في البيار داك العام. ما لقاو والو وخرجوا في حالهم، وكان حاضيهم المتشرد من بعيد. شويه خونا القاتل تا هو جمع حوايجو ولبسهم وخرج وراقبوا المتشرد. الفكره اللي جات المتشرد هو انه غادي يمشي فين كيلوح الزبل، البلاصه ديال النفايات ديال خونا القبيه. غيلقى واحد الورقه فيها عنوان ديال الباركينغ فين كيمشي القبيه. والقاتل دخل بالطوموبيل ديالو الباركينغ وخبى ساكو في واحد الطوموبيل اخرى كان شاريها حاطها تما. اجي وعقلتو على هذا اللي ماتت ليه مراته. حاضيه القاتل من فوق البيكالا ديالو وبقى تابعو. السيد ما عاقب والو، دخل المصعد عادي ودار طاج الاخر باش يطلع للشقه ديالو. تبعوا البسيكو تا هو ودق عليه في دارو، حليه جبد السلاح. البوليسي دافع على راسو في الاول وقاوم. غا هو مسكين تا هو مات، قتلوه بالمطرقه. باش غادي نعرفوه مريض نفسي ميت حداه وجالس يتفرج عادي، وناض دوش هو كاع. جمع الادله في ميكا كحله، هو خارج على العافيه في البارطما كامله، وغادي يعيط للصحافي من بلاصه ديال مكان الجريمه وعاود ليه القصه كامله شنو وقع. وهو تيسجل في كل شيء وعطاه السميه ديال الشهره ديالو اللي هي بليدز، وهي نفسها السميه تاع الفيلم. عاود رجع للباركينغ وجبد من الطوموبيل ديالو الميكا الكحله وحطها في الطوموبيل ديالو الاخرى. المحقق قالها لبرات باللي صاحبه روبرت مات. تصدم واحد شويه وبقى فيه الحال. المتشرد لقى البلاصه فين مخبي القاتل الطوموبيل وحل الكوفر ولقى داكشي ديالو. وحتى هو غيعيط لنفس الصحافي اللي كينشر على بليدز، قال لي انا راني عرفت السميه ديال القاتل بليدز وغيكون لك الشرف تكون انت هو المسؤول باش يتشد. غا هو في المقابل المعلومات خاصك تعطيني 50,000 جنيه اللي جابت شي 61 مليون مغربيه وشويه حسبتها البارح. تلاقاه وهزو من البلاصه ديالو، خداه البلاصه فين كاينه الطوموبيل وحلها ليه. حل ليه زعما الطوموبيل وفعلا لقاو باقي الادله تما والفرده والميكا الكحله.
المشكله هو بليز جا تما وشافهم، ملي تحركوا هما هو جاي حيد داكشي من تما. الصحافي عطى المتشرد خلاص ومشى باش يحسبهم في الطواليط، وداز من حدا بليز بلا ما يشوفهم، وغادي يدخل عليه الطواليطات. شافو تظنك، قال ليه ما قلتش ليه سميتك، بغى يعرف غير كيفاش عرفو، وجاوبو بلي راني عرفتك من العنوان ديالك. جابو من لاصال وقلب عليه في الزبل وعرف بلي راه كيخلص في داك الباركينغ. بهاكا لقاه، شدو من شعرو وجرو بقى كيبكي، وتا هو قتلو وخدا الفلوس اللي شد من عند الصحافي. البوليس جاو وعاود لهم الصحافي اش كاين، وبلي راه كاينه واحد طوموبيل فيها الدليل. بطبيعه الحال غادي يمشيو ليه وما غادي يلقاو والو. عاوتاني بليز حاضي البوليسيه اللي صيفطها برانج عند المفتش باش يعاونها، جالسين هي وياه في القهوه. هنا براين جات واحد الفكره قلب عليها، لقاه مشدود بزاف ديال المرات، وعرف بلي البوليسيه اللي قتل الاولى كانت شداتو هي الاولى، واللي قتل في الطوموبيل حتى هو كان شدو، والثالثه هي اللي حاضي دابا كيعرفها برايت عزيزه عليه. بليز تبعها للدار، ملي وصلها المفتش كان غادي يقتلها. طلع عليه داك الدري جارها اللي بغات تعاونو، ولكن الامور ما مشاتش مزيان، شتف لي على راسو قردولي وهرب، وهي تصدمات ملي شافت وبقات تتغوت حيت عزيز عليها بزاف. بليز شد طاكسي ومشى كرا في واحد القنت اخر. برايت بقات يواسي السيده بقات فيه، موراها غيكون هو وصاحبه قرروا باش يديروا التصويره ديالو في الاخبار ويشوهوه، اي واحد شافوه عيط ليهم، وهذاك الشيء اللي وقع. وغادي يعرفوه فين كاري، دخل عليه ما لقاش، عرفوه هرب، طلع عليه بان ليه تيجري. هنا ما فكر جوج ديال المرات غيتبعو، جريه وحده دخلت في طوموبيل ولكن والو. البوليس والروينه تابعه، برايت ما مفكش معاه، الا نقز حتى هو تينقز موراه، الا طلع في الدروج حتى هو تيطلع موراه في الدروج. دخل ليه واحد المحطه ديال التران، تخبى ليه وكيسحب ليه غتكون امنه ليه، بقى كيتخبى ليه تحت ديال الترانات بحال القرد. خرج سحب ليه تلفو تخرج من موراها وجاي قاصدو محلف عليه. الساعه شدوه البوليس ومنعوه باش ما يقرب ليه. داو الكوميساريه، قال لهم جيبوا لي المحامي وساندويتش. ملي جا طلب منهم عندكم 48 ساعه يتهموه بشي حاجه يتطلقوه، وباش غادي يزيد يفقاسهم طلب ساندويتش اخر حيت الاول ما عجبوش، ما كانش عندهم شي دليل ضده. فالحل هو يطلقوه. اللي مات ليها جاره جا عنده هو المفتش، وعرفوا بلي راه سارقه المخدرات وحالته حاله، فقدات المعنى ديال الحياه. وجا النهار اللي غيطلقوا فيه بليز، يعطاوه حوايجه وفلوسه. هو خارج تصادم مع برايت، خرج قدام البوليس ومشى عند الصحفيين وهو كيتعوج عليهم وحل ليهم في الحلاقم، ما تسرطاتش ليهم. ايوا برايت ديالنا تا هو ما عندوش مع داكشي ديال القانون، بداو كيراقبوه من بعيد وتا هو هادشي اللي بغى. دخل للدار وجبد السلاح بحال فراسو شي حاجه. كانت الكنازه ديال اللي شعل ليه في دارو العافيه روبرتس، وجا تما متنكر باللبس ديال البوليس وحاضي برايت باغي ينتقم. برايت غيجي واحد الميساج في التليفون ديالو وتحرك، بقى تابعو من اللور، هز الطوموبيل ديالو وبليز غيولي تا هو تابعو في الطوموبيل. برايت وقف في ستوب وعيط لهادوك اللي مراقبين بليز، وقالوا لي بلي هو راه مخرجش من دارو نهار كامل. هادشي اللي بغا برايت، خطه خطيره. كمل الطريق ديالو ودخل واحد الباركينغ في بلاصه معزوله، بلاصه الطوموبيل ديالو عادي. بليز ما حسش بشي حاجه غير طبيعيه، بقى تابعو تا هو بلاصه الطوموبيل. موراها بقى تابعو وتلف ليه ما عرفوش فين زاد، حتى كاشف بلي راه طلع على السطح. ملي وصل قال لي دور لعندي، بغيت نشوف وجهك قبل ما نفرقعوا ليك. دار ما كانش هو، كان صاحبه وغادي يتفاجئ. غفلوا من وراه وجاو عطاه شويه ديال العصا، خسر ليه وجهه بالحديده، يعزلو تما بوحدو، وفي الاخر غيتيري ليه في دماغه وغيطيروا ليه. وتا لهنا سنه الفيلم. ما تنساوش كيف العاده لايك وسبسكرايب، ونتلاقاو في فيلم جديد. تهلا.